أهلا بكم. سيارة كهربائية جديدة كليا، هذه المرة من العملاق الألماني مرسيدس، فهل تتغلب على تسلا الأمريكية؟ وأفضل شاشات الحواسيب الموجودة حاليا في الأسواق من حيث الجودة والأسعار. وأخيرا ابتكار عربي يخلصك من الشخير ويعالجه بطريقة عملية. هذا وأكثر في حلقة هذا الأسبوع من حياة ذكية، تابعونا. يبدو أن التنبؤ بالمستقبل أصبح اليوم أسهل بكثير مما كان عليه في الماضي. نتحدث طبعا عن المستقبل التكنولوجي وما سيكون عليه حال العالم في ظل طفرة رقمية لا مثيل لها. فحاضرنا مثلا كان بالنسبة لأسلافنا قبل قرن من الزمن مستقبلا يصعب التنبؤ به، إذ أن عجلة التطور كانت تدور بوتيرة تصاعدية ولكن بطيئة. ومع ذلك أطلق الكثيرون عنانهم للأحلام وتخيلوا مستقبلا أقرب للمستحيل تطير فيه السيارات ويتواصل سكانه بين بعضهم البعض صوتا وصورة بلا هواتف ولا أسلاك. والحقيقة أن كثيرين أصابوا في التنبؤ بحال عالمنا اليوم. وإذا ما حاولنا نحن اليوم استقراء المستقبل واستشرافه بناء على ما يتوفر لدينا من علم ومعرفة وتطور تكنولوجي كبير في كثير من المجالات، فهل لنا أن نتخيل كيف سيبدو عالمنا بعد قرن من الآن؟ شاركونا آراءكم وأهلا بكم في حياة ذكية. ها هو العملاق الألماني مرسيدس هو الآخر يستعد لإطلاق سيارة كهربائية جديدة كليا لمنافسة أودي إي-ترون القادمة قريبا إلى الأسواق وموديل إكس من تسلا الأمريكية الشهيرة. المثير في الأمر هو إعلان شركة مرسيدس عن بيع سياراتها الكهربائية الجديدة بالكامل عبر الحجز المسبق لهذا العام والعام المقبل، وهو أمر يدفعنا للتساؤل: ما الذي يجعل سيارة مرسيدس مميزة لهذه الدرجة؟ مما لا شك فيه أن مستقبل السيارات بات يميل إلى كافة الطاقة النظيفة، وتحديدا السيارات الكهربائية. لقيت فكرة السيارات الكهربائية رواجا بعدما شهدنا سيارات مميزة من حيث استهلاك الطاقة وقوة المحرك في آن، كما في تسلا الأمريكية على سبيل المثال. بالإضافة إلى التطور الكبير الذي يشهده قطاع صناعة البطاريات الخاصة بالسيارات، والتي ساعدت على انتشار فكرة وصول السيارات الكهربائية إلينا في وقت أسرع. شركة مرسيدس الألمانية التي تأسست عام 1926 على يد المهندس الألماني كارل بينتز تعتبر من بين أقدم العلامات التجارية المعروفة على مستوى العالم، وها هي بعد قرن من الزمن تسعى لإنتاج 10 سيارات كهربائية وطرحها في الأسواق بحلول عام 2022، وذلك انطلاقا من إيمانها بأن الطاقة الكهربائية هي المستقبل. EQC هي أول سيارة كهربائية بالكامل من مرسيدس ستطرح في الأسواق العام المقبل، كشفت عنها الشركة الألمانية في مدينة ستوكهولم السويدية. تأتي سيارة EQC بتصميم خارجي أنيق مع لمسة من تصاميم السيارات المستقبلية الخاصة بمرسيدس في المقدمة والمؤخرة. زودت EQC بإطارات أنيقة وخفيفة الوزن ذات تصميم عصري تجمع بين اللونين الفضي والأزرق، مع وجود المنفذ الخاص في الخلف لشحن السيارة. ميكانيكيا تأتي EQC بمحرك كهربائي بقوة إجمالية تبلغ 402 حصان، مما يمكنها من التسارع من 0 إلى 100 كيلومتر في الساعة في 4.9 ثانية فقط، في حين تبلغ سرعتها القصوى 180 كيلومتر في الساعة. تمد سيارة EQC بالطاقة بطارية بقدرة 80 كيلو واط، ويمكن لهذه المركبة أن تسير لمسافة 450 كيلومتر قبل الحاجة لشحنها مرة أخرى. وتقول الشركة إن عملية شحن البطارية بالطاقة من 10% إلى 80%،
تحتاج إلى 40 دقيقة فقط. تعتبر EQC سيارة من فئة SUV رباعية الدفع، لكنها تعمل بالدفع الأمامي فقط في حال استخدام السيارة بشكل يومي داخل المدينة لتوفير الطاقة. ترى مرسيدس في سيارتها الجديدة EQC بداية حقبة جديدة، خاصة أنها المركبة الكهربائية الأولى من الشركة، ولكن ما لا نعلمه حتى الآن، هل ستتخلى مرسيدس عن إنتاج مركبات تعمل بمحركات الاحتراق التقليدية في حال لاقت سيارتها الكهربائية استحسانا كبيرا في الأسواق؟ أما أن الوقت لا يزال مبكرا لطرح هذا السؤال. لا يمر يوم دون أن نشهد ولادة ابتكار جديد ومفيد يسهل حياتنا اليومية. دعونا نتعرف وكما عودناكم في كل أسبوع على أبرز ما لفت أنظار فريق الإعداد من آخر الابتكارات التقنية الحديثة وكيفية عملها. في عالم متغير متسارع الخطوات، يأتينا كل يوم بتحديات جديدة، منها ما هو من صميم تراتيب الحياة لنا نواجهه لنرى هل ينتصر أم ننتصر، ومنها ما هو أصعب من أن يتحمله بشر. في عصر يتراءى فيه تغلب قوى الشر على نوازع الخير، وفي منطقة من العالم قليلة الحظ كثيرة المطامع، نفتح أعيننا يومياً لنتساءل: ترى هل نحن بأمان؟ سؤال لعله لم يدر بخلد سيدة تدعى كافي، تعرضت للهجوم والطعن في أماكن متفرقة من جسدها قبل 16 عاماً، عندما كانت تسير بسلام منتصف نهار يوم عادي في شارع مزدحم ظنته آمناً، فلم يكن كذلك. سيناريو مكرر يكاد يحدث يومياً لمئات أو آلاف النساء والأطفال حول العالم. ظلت السيدة على قيد الحياة لأنها صرخت طالبة النجدة، لكن ماذا لو لم يسمعها أحد؟ هنا تماماً تتدخل التكنولوجيا، فقد عكفت كاثي وزملاؤها على تطوير جهاز صغير محمول سهل وذكي قادر على إبقائك بأمان. نيمب، خاتم يشبه إكسسواراً عادياً ترتديه المرأة، أنيق غير ملفت وعملي. من خلال الضغط على زر أسفله يمكنك إرسال طلب النجدة لأهلك وأصدقائك، للشرطة وأجهزة الأمن والطوارئ، وللأشخاص الأقرب مكانياً إليك. I'm on my way home now. Love you too. Bye. Oh my God. وبالتالي ما إن تجد الفتاة نفسها في موقف خطر تتعرض للتعقب أو الترصد، أصيبت حتى بظرف صحي طارئ أو حوصرت بحريق أو تعرضت للسرقة، لن يكون عليها سوى الضغط على زر صغير مثبت أسفل الخاتم بشكل سريع وخفي، لتكون بذلك أرسلت مكانها للمحيطين والشرطة طالبة نجدتهم في وقت قياسي يوفر الارتباك والانتظار وضرورة الشرح والتحدث عند طلب النجدة عبر الهاتف. 911, where's your emergency? 911, where's your emergency? There's no location. ولأن الخطورة تزداد عادة في الأماكن المغلقة والمواقف ومحطات الأنفاق، لا يحتاج الخاتم إلى تغطية خلوية لإرسال التنبيه. يرتبط الخاتم بتطبيق يمكنك من خلاله إضافة الأشخاص الذين تود الاستنجاد بهم، وكذلك التنبيه من الأماكن الخطرة والأشخاص المشبوهين، وعبره سيتم ربط كل المتصلين بشبكة واحدة تساعدهم على الاستنجاد ببعضهم البعض حسب الموقع الجغرافي. صمم نيمب حتى يكون عملياً وجميلاً ملائماً لكل المناسبات والأعمار، ولكي يصبح ارتداؤه سهلاً ولا يلفت الانتباه، كما أن إصداره باللونين الأبيض والأسود يضمن مناسبته لكل الأذواق. حسب هرم ماسلو الشهير لاحتياجات الإنسان، تظهر الحاجة للأمان مباشرة بعد إشباع الحاجات الفسيولوجية كالتنفس والماء والنوم. تقول كافي إن الشعور بالأمان يجعلك تستمتع بالحياة. لا أعتقد بأن هناك من يخالف هالرأي. قبل أن نتوقف مع فاصل قصير نذكركم بأننا ننتظر دائما تفاعلكم وملاحظاتكم واقتراحاتكم حول المواضيع التي نطرحها، وذلك عبر مواقع التواصل الاجتماعي. حياتنا الذكية متواصلة معكم، وفيها بعد الفاصل
ابتكار عربي يخلصك من الشخير ويعالجه بطريقة ذكية. أهلا بكم من جديد. يجلب لنا كل يوم أخبارا كثيرة جديدة ومتنوعة، منها المحزن والمؤسف وفيها السعيد والمبهر. في حياة ذكية نهتم بأخبار التكنولوجيا، وفي كل أسبوع نوجز لكم آخرها وأهمها في هذه الجولة السريعة. قامت شركة شاومي الصينية مؤخرا بتسجيل براءة اختراع لهاتف ذكي يضم كاميرا أمامية مزدوجة في الجهة السفلية بدلا من العلوية، كما هو دارج في معظم الهواتف الذكية الموجودة حاليا. تشير أحدث التسريبات إلى أن أحد إصدارات آيفون المنتظر الإعلان عنها في سبتمبر من هذا العام سيضم 3 كاميرات خلفية بالإضافة إلى مستشعر إضاءة. وحسب التسريبات فإن الهاتف الجديد من أبل سيدعم تقنية الشحن العكسي المتوفرة حاليا في بعض هواتف هواوي وسامسونج. ونقلا عن المحلل التقني الشهير مينغ تشي كو، فإن بطارية هاتف آيفون المقبل ستأتي بطاقة أكبر بنسبة 25% مقارنة مع النماذج الحالية المتوفرة في الأسواق. بمناسبة مرور 15 عاما على تأسيس خدمة البريد الإلكتروني جيميل من جوجل، أعلنت الشركة عن ميزتين جديدتين، تتمثل الأولى في جدولة الرسائل ليتم إرسالها في وقت لاحق يحدده المستخدم، أما الميزة الثانية فهي الإنشاء الذكي، والذي يعتمد على الذكاء الاصطناعي ويقدم للمستخدم اقتراحات لمحتوى الرسالة وعنوانا لها بناء على هذا المحتوى. التقدم الذي شهده عالم الحواسيب الإلكترونية صاحبه تطور كبير في كثير من المجالات، ففي العملية الإنتاجية في المجال الإعلامي على سبيل المثال تعد شاشة أحد أهم أجزاء الحاسوب، كيف لا وهي توضح الناتج كما ينبغي أن يكون بألوانه الحقيقية وتفاصيله الدقيقة، وهو ما يدفع بعض الصناع أحيانا إلى المبالغة في أثمانها. إليكم بعض أفضل الشاشات المتاحة في السوق من حيث الجودة والأسعار. الشاشات إحدى أهم أدوات المصور المحترف، فمن خلالها يرى التفاصيل ويضبط دقة الألوان ويوازن الظلال والإضاءة ليخرج بعمل يعكس المشهد الذي أبهره وأخذ بلبه ومشاعره. إليكم بعض أفضل الشاشات التي تعمل بنظام ويندوز والمصممة خصيصاً لمحترف التصوير الفوتوغرافي. تأتي على رأس القائمة شاشة SW271 من بانكيو بحجم 27 بوصة ومعدل سطوع 350 نيتس ونسبة تباين 1:1000. أما معدل التحديث فيبلغ 60 هرتز وزمن الاستجابة 5 ملي الثانية، كما تأتي مع لوحة IPS. تعمل الشاشة بدقة 4K، كما تدعم معيار HDR10 القياسي مع أداء متقدم أهلها للحصول على شهادة تكنيكولر لمعايير الدقة اللونية في هوليوود. تغطي شاشة SW271 99% من النظام اللوني Adobe RGB و100% لكل من sRGB ورEC 709. وتوفر أزراراً يمكن تخصيصها للعمليات المختلفة بالإضافة إلى تعيير متقدم لطبقات اللون. تستخدم شاشة SW271 مجموعة 3D لوت 14 بت لتحقيق قيم دلتا إي التي تساعد على تكثيف المشهد المصور وتوسيع المدى الديناميكي بين الظلام والسطوع لإضفاء مزيد من العمق على الألوان. يمكنك استطلاع الصور على شاشة SW271 بدقة عالية بوصلها بالكاميرا وبالأجهزة الأخرى عن طريق منفذ HDR. وللشاشة منفذ اتصال آخر USB CTM، كما تستخدم كابلاً واحداً للتعيير وبث الفيديو.
كما أن للشاشة مظلة تحجب الضوء الزائد من حولك. ويمكن تعديل ارتفاعها بما يناسبك. ومع جام دو مود يمكنك مشاهدة عدة صور في آن واحد مفرقة بين مساحتين لونيتين مثل Adobe RGB و sRGB، أو أن تكون إحدى المساحتين بالأبيض والأسود. الشاشة الثانية هي CF791 من سامسونج. رغم أنها تسوق كشاشة ألعاب إلكترونية، إلا أن مميزاتها تؤهلها أن تكون شاشة عرض جيدة لمحترف التصوير الفوتوغرافي، فهي عريضة بدقة 4K وبقياس 34 بوصة. ورغم أن انحناءها يوفر منظوراً واسعاً ويحميها من الأشعة الزائدة، إلا أنه يضيف قياساً أكبر من الواقع على الصور ثنائية الأبعاد، وهي زيادة لا تؤثر كثيراً على صحة المشهد. نسبة تباين الألوان هي 1:3000، مما يوفر دقة استثنائية سواء للأبيض والأسود أو الألوان. بخلاف شاشات العرض الأخرى على هذه القائمة، توفر شاشة سامسونج معدل تحديث عال يبلغ 100 هرتز، ووقت استجابة لا يزيد عن 4 ملي الثانية، ما يضفي سلاسة فائقة على العمل، إلا أن نظام الصوت ضعيف ويحتاج إلى الدعم. شاشة Z27 من HP واحدة من شاشات عرض ال 4K المفضلة لمتانتها وشكلها الأنيق، فهي تأتي بإطار صلب يحيط بمساحة 27 بوصة. نسبة التباين 1:1300، أما وقت الاستجابة فيبلغ 8 ملي الثانية. تتميز Z27 بدقة ألوان ممتازة مدعومة بضمان زيرو برايت دوت من HP. يتم تشغيلها بواسطة كابل واحد من طراز USB-C، ولا تحتاج إلى موصلات طاقة إضافية. شاشة LG 32UD اختيار جيد لمن يفضل المساحة العريضة، لها حامل عرض أنيق وحواف دقيقة ووضوح شاشة بدقة 4K، كما تدعم HDR ويصل سطوعها إلى 350 نت، كما توفر دقة ألوان تنافس الشاشات الأخرى. أما وقت الاستجابة فيبلغ 5 ملي الثانية. جميع هذه الشاشات تتراوح أسعارها بين 500 وال$1000، وهو ثمن منخفض نسبياً لما تتكلفه عادة عدة المصورين المحترفين. إن كنت ممن يعاني من الشخير أثناء النوم، فربما يتعين عليك مراجعة الطبيب. صحيح أن الشخير قد يكون عاديا في بعض الأحيان، لكنه في أحيان أخرى قد يكون مؤشرا على وجود مشاكل صحية خطيرة. في فقرتنا التالية نستعرض معا جهازا بسيطا ابتكرته شابة سورية، لا يساعد فقط على التعرف على مختلف أنواع الشخير، بل ويتيح لك اختيار الحل الأمثل لعلاجه بطريقة ذكية وعملية. نتابع بالعربي. سنوريليف بحل مشكلة موجودة بكل بيت بالعالم، وحتى موجودة ببيتي أنا، اللي هي مشكلة الشخير. الشخير هو مشكلة لها آثار سلبية كتير على صحة الإنسان، لها مشكلة ممكن تأثر على تركيزه، على الذاكرة، حتى على القدرة على قيادة السيارة بشكل آمن. فالحل هو كان إنه نحن نقدر نشخص هي الحالة بسنوريليف. هلا سنوريليف هو عبارة عن جهاز فيه حساسات بيلزقوا الشخص النائم على صدره لحتى يحس بالشخير، وموصول بتطبيق على التليفون الذكي. هدول الاثنين بيقدروا يسمعوا ويحسوا الشخير، بيقدروا يعرفوا الشخص عم يشخر او لا، وبيقدروا يحددوا شو نوع الشخير اللي هو عم يشخره، بيقدروا يعرفوا هل هو عنده سليب ابنيا وشو نوعه، وبيقدر يقيس نسبة الأكسجين بالدم لحتى يعرف إنه هو عم يجيه هواء كافي أثناء النوم، وبيقدر يعرف الوضعية اللي كان نايم فيها الشخص وقت كان عم يشخر، سواء هو كان نايم على ظهره أو نايم على الجنب. الخوارزمية الموجودة بالجهاز كمان نحن عملنا لها مثل لايسنسنج مع شركة
بتعمل أسرة ذكية. هذا السرير في عبارة عن موتور موجود بمقدمة السرير وبأسفل السرير، واحد تحت رأس الشخص النائم وواحد تحت أقدامه. هلا نحن بيهمنا اللي تحت رأس الشخص النائم. لما الشخص بيكون عم يشخر، الجهاز بيقدر يسمع صوته، بيلقط انه هذا الشخص عم يشخر، فبيبعث اشارات للموتور الموجود تحت راسه، فبيرتفع بنسبة 7 درجات مئوية لحتى يعدل وضعية رأس الشخص النائم ويوقف الشخير. هلا ممكن يستنى بعد 3 دقائق، إذا الشخير استمر بيرجع بيطلع كمان 14 درجة مئوية لحتى كمان يرجع يعدل بركي بيوقف الشخير، وبضل عم يعمل هيك كل 3 دقائق لحتى يوصل ل 60 درجة مئوية لحتى الشخير يوقف. بس يوقف الشخير تدريجيا شوي شوي بيرجع بينزل لحتى يرجع على الفلات مود لحتى يضمن راحة الشخص النائم. هذا الابتكار بيساعد الأشخاص على المستوى الشخصي انهم يلاقوا حل يوقف الشخير تبعهم، ما يكون حل نفس الموجود بالسوق لكل الناس، يكون بيستهدف الشخص نفسه، لانه الشخص لما بيروح على السوق بده يجيب اي حل للشخير بيلاقي عنده كثير حلول وما بيعرف اي واحد هو اللي بيناسب حالته. واذا كان الشخص يعني عايش لحاله او ما في حدا ينبهه، ما رح يعرف اذا هذا الحل رح عم يمشي معه ولا لا. فهذا السنو ريليف بيقدر يعمل له حل مصنوع خصيصا له حتى يعرف شو اكثر شيء فعاليه ويقدر يوقف الشخير. وبالنسبه للاطباء، سنو ريليف حيكون حليف لهم، لانه حيوفر عليهم العناء بعيادات النوم، انه يجي المريض وينام عندهم ايام وساعات ويقدروا يدرسوا النوم تبعه، وهو بيكون اصلا ببيئه غير بيئته اللي هو اصلا بينام فيها، فهو ممكن يعني يصير في عنده شخير بسبب انه هو غير السرير اللي نايم عليه او المخده اللي نايم عليها. فسنو ريليف بيقدر يدرس النوم تبع الشخص بالبيئه نفسها اللي هو بينام فيها كل يوم، وبيوفر على الطبيب عناء انه يدرس حالته، بيبعث له تقارير مفصله والطبيب بس بيوصف العلاج. فهو هذا الحل بيسهل حياه الشخص النائم والاطباء بنفس الوقت. بهذا نصل بكم إلى نهاية حلقة هذا الأسبوع. في الأسابيع المقبلة مزيد من التقنيات الحديثة والابتكارات الجديدة والمميزة، فتابعونا لتعيشوا دائما حياة ذكية. إلى اللقاء.